سنة 1979 كان مهندس مدني بلجيكي اسمه روبرت بوفال ينتظر في مطار هيثرو بلندن موعد إقلاع طيار. كان رايح السودان للعمل في أحد المشروعات. أثناء انتظار الطيارة كان بيقرأ في كتاب بعنوان لغز نجم الشعرى أو The Sirius Mystery لكاتب اسمه روبرت تيمبل. كان الكتاب بيتحدث عن معتقدات قبائل في أفريقيا تعرف باسم قبائل الدجون موجودة حاليا في بالي. القبائل دي من آلاف السنين تقوم كل 50 سنة بعمل طقوس ورقصات مشابهة لحركة نجم الشعرى في السماء. كانوا بيعتقدوا أن الطقوس دي هتؤدي إلى الاتصال بالأموات في السماء. الغريب ان الشعرة عبارة عن نجم توأم، يعني نجمين مش نجم واحد، معروفين باسم سيريوس ألف وسيريوس ب. سيريوس ب بيدور حول ألف دورة كل 50 سنة. ده معناه ان قبيلة الدجون كانت على علم بالسر ده وبتعمل طقوسها كل 50 سنة على هذا الأساس في الوقت اللي بتكتمل فيه الدورة. سيريوس أو الشعرة أحد ألمع النجوم وينتمي إلى مجموعة تعرف باسم الكلب الأكبر. الأكثر غرابة بقى إن سيريوس ب تم اكتشافه بس من 150 سنة ولا يمكن مشاهدته بالعين المجردة، لازم تلسكوب، وما عرفناش نصوره إلا في العام 1970. طب إزاي الدجون عرفوا حركة النجم ده وهو ما يتطلب معرفة بعلوم الفلك من قبائل تظهر عليها سمات البساطة والبدائية؟ هنا أعرب روبرت تيمبل مؤلف الكتاب عن اعتقاده بأن المعلومات الفلكية اللي عند الدجون أكيد متوارثة عبر آلاف السنين من قدماء المصريين، وأن معرفة سر نجم الشعرى لازم يبحث عنه في تاريخ مصر القديمة. الكتاب ده دفع روبرت بوفال في رحلة بحث استغرقت من عمره أكثر من 10 سنين، توصل بنهايته إلى نظرية ممكن تعيد كتابة التاريخ المصري كله. توصل إلى أن مصر بنيلها وأهراماتها هي صورة السماء على الأرض. روبرت بوفال من مواليد مدينة الإسكندرية، ولما وصل عمره 12 سنة رحل مع أهله إلى لندن واتخرج كمهندس مدني وكمل حياته هناك. زيه زي ملايين شغلت الأهرامات جزء من تفكيره. حوالي الثمانينات كان في زيارة للمتحف المصري من ميدان التحرير، شاف متعلق على الحيطة في المتحف صورة للأهرامات. راح روبرت وقف قدام الصورة وفضل يتأملها. كانت صورة متاخدة من طيارة تمثل الأهرامات من منظور مرتفع على بعد 2 كيلومتر تقريبا. وهو أمام اللوحة خطر على باله 3 أسئلة احتار في إجابتها. السؤال الأول، ليه في 3 أهرامات؟ يعني مثلا ليه مش 2 وليه مش 4 وليه مش 5؟ الإجابة المعروفة في المراجع إن الأهرامات هي مقابر ملوك الأسرة الرابعة اللي اتبنت سنة 2500 قبل الميلاد تقريبا، وإن دي 3 أهرامات خاصة بالملوك خوفو وخفرع ومنكورع. لكن اللي بيدعو للتساؤل مثلا إن خوفو ليه ابن اسمه الملك جيدفرع، بنى هرمه في منطقة أبو رواش على بعد 10 كيلومتر تقريبا. طب ليه ما بناش هرمه معاهم على هضبة الجيزة؟ منكورع برضه ليه ابن اسمه الملك شيبسسكاف وهو كمان من ملوك الأسرة الرابعة، فليه برضه ما بناش مقبرته معاهم وراح بنى مقبرته على بعد 18 كيلومتر في سقارة؟ السؤال الثاني، ليه الهرم الثالث أصغر بكتير من الأول والثاني؟ الهرم الثالث ارتفاعه 65 متر وحجمه نص تقريبا حجم الهرم الأول والثاني. التفسير الأشهر في المراجع هو إن الملك منكورع بنى هرم أصغر لتقليل التكاليف، لكن التفسير ده برضه مش مقنع، لأن هرم منكورع يحتوي على عدد كبير من أحجار الجرانيت الأحمر بأحجام ضخمة وأوزان بتصل إلى أكثر من 10 طن. الجرانيت الأحمر بيجي من على بعد 1000 كيلومتر من أسوان، وقطعه ونقله صعب ومكلف جدا. يعني أنا عملت هرم أصغر صحيح بس بخامات أعلى وتكلفة أكبر. ما عملوش ليه من الحجر الجيري بس لو عايز يوفر في التكاليف؟ السؤال الثالث والأخير وده كان أكتر سؤال مزعج لروبرت، ليه الهرم الثالث مش على نفس محور الهرم الأول والثاني؟ لو رسمنا خط بيمر بمركز الهرم الأول والثاني هنلاقيه بعيد عن الثالث، كأن الهرم الثالث اتبنى بس مش في مكانه الصحيح. بعد فسر إن ده بسبب جيولوجيا التربة وإنها ما كانتش مناسبة، وإن الهرم لو اتبنى على نفس المحاذاة في المكان ده كان هيحصل تصدعات وانهيارات. بس محدش قدم دليل قوي على الموضوع ده، يعني مثلا محدش عمل دراسة للتربة وقال إن هو كان هيحصل هبوط لو الهرم اتبنى هنا. ده كان مجرد استنتاج. دول ال3 نقط اللي حيروا روبرت، ليه 3 أهرامات على هضبة الجيزة؟ ليه الهرم الثالث بتاع منكورع صغير مقارنة بالأول والثاني؟ ليه الهرم الثالث مش على نفس محور الهرم الأول والثاني؟ لسنين احتار روبرت في الأسئلة دي وما اقتنعش بالتفسيرات الموجودة، وكان في قرارة نفسه كمهندس مدني متأكد من إن تصميم الأهرامات بالأحجام والمواقع دي حصلت كلها مرة واحدة تبعا لتصميم واحد. يعني الأهرامات كلها اترسمت على لوحة واحدة في نفس الوقت، مش ملك بناها وبعدين جه الملك اللي بعده قال أنا هبني هرم جنب والدي الملك وهكذا، لا، كلها في نفس الوقت. زي مثلا ما بتضع تصميم لمدينة سكنية فتحط تصميم الشوارع والعماير والمدارس والمستشفيات في نفس الوقت وفي نفس اللوحة. أكيد في لوحة تصميم رئيسية للأهرامات، لكن هي فين؟ معرفش يوصل لإجابة. لحد ما كان في رحلة عمل في أحد المشاريع في مدينة الرياض في المملكة العربية السعودية. كانت أجازة نهاية الأسبوع فعمل رحلة سفاري مع أصدقائه في الصحراء، وفي ليلة كان بيتمشى مع صديقه الفرنسي اللي له معرفة بالمجموعات النجمية. فشاور له على مجموعة نجمية معينة في السماء وقال له إنها بتتكون من 3 نجوم لكنهم مش على نفس الخط.
انما اصغرهم ابعد عنهم شويه. بص روبرت للمكان اللي صاحبه كان بيشاور عليه وصرخ. صاحبه قال له مالك في ايه؟ قال له انا شايف اهرامات الجيزه في السماء. اخيرا لقى روبرت مفتاح حل اللغز: نجوم حزام اوريون. حزام اوريون هي مجموعه نجميه تتكون من 3 نجوم وتعرف باسم حزام الجبار، لانها كانت جزء من كوكبه نجميه اكبر تعرف باسم الجبار، وبتمثل شخص قوي ماسك فريسه. في اللحظه دي وضحت لروبرت بوفال الرؤيه، لقى ان الاهرامات تتبع نسق مجموعه حزام اوريون بتطابق مدهش، وده فسر له احجام الاهرامات والمسافات بينها. نجوم حزام اوريون الثلاثه النطاق، النيلام، المنطقه، متطابقه في الحجم واللمعان النسبي باهرامات الجيزه الثلاثه، وخط يمر بمركز نجم النطاق والنيلام والمنطقه ابعد شويه. واهرامات الجيزه نفس الكلام، خط يمر بمركز خوفو وخفرع ومنكورع ابعد شويه. يبقى هي دي الخطه الموحده اللي كان بيدور عليها. كشف مذهل، وكانت دي هي نقطه البدايه. روبرت بوفال حب يناقش الفكره مع عدد من علماء المصريات، فبعت جواب الى مدير قسم المصريات في المتحف البريطاني في الوقت ده دكتور هاري جيمس، فكان رده ان التطابق بين الاهرامات واوريون مجرد صدفه. طبعا رد محبط جدا، لكن روبرت ما يقسش وحاول مره ثانيه مع عالم المصريات البريطاني المعروف دكتور ادواردز اللي اتحمس للفكره وشجعه على مواصله البحث. روبرت ما وقفش عند الحد ده، طالما اهرامات الجيزه اتبنت على نسق حزام اوريون، طب ايه المانع ان يكون في ابنيه ثانيه على نسق اجرام سماويه ثانيه؟ فدرس متون الاهرام، ومتون الاهرام دي عباره عن مجموعه من اقدم النصوص المصريه المقدسه موجوده في اهرامات اوناس وتيتي ومجموعه اهرامات ثانيه بمنطقه سقاره. النصوص مكتوبه في الغرف الداخليه للاهرامات وبتتكلم عن انتقال الملك للعالم الاخر. من الحاجات اللي لفتت نظره اثناء دراسه النصوص انها تحدثت عن طريق مائي سماوي، يعني زي ما يكون نهر موجود في السماء. في احد الاجزاء مثلا يقول النص على لسان الملك: هلا حملتني ورفعتني الى الطريق المائي المتعرج، هلا جعلتني مستقر بين الالهه النجوم المخلده. وفي موقع تاني بيقول النص: لقد فاض الطريق الماء المتعرج وانا اعبر الى الجانب الشرقي من السماء، الى المكان الذي صنعتني فيه الالهه، حيث ولدت شابا من جديد. النصوص تحدثت عن طريق مائي منحني في السماء، وعن انتقال الملك من الغرب إلى الشرق عشان يسكن بين النجوم الخالدة. القدماء كانوا بيعتبروا أن النجوم هي موطن الآلهة. كثير من علماء اللغة المصرية رأوا أن المقصود بالطريق المائي المتعرج ده هو مجرد ضرب التبانة، واللي بتبان وكأنها نهر متعرج في السماء، وممكن تتشاف بالعين المجردة من على سطح الأرض في ليالي معينة. في نص مهم جدا في متون هيرمس، وهو أن مصر صورة للسماوات. معظم اللي مروا على الجملة دي اعتبروا أن معناها مجازي، دلالة على الجمال والصفاء وهكذا. لكن روبرت شاف ان المقصود هو انعكاس حقيقي للسماء، وان مصر صورة للسماوات بالمعنى الحرفي مش المعنى المجازي. دراسته اسفرت على ان مصر بنيلها و7 اهرامات ضخمة راجعة كلها للاسرة الرابعة هي انعكاس للسماء. نهر النيل هو صورة ارضية لمجرد ضرب التبانة اللي بتمثل نيل سماوي، و7 اهرامات على الارض مكافئين ل7 نجوم في السماء تتبع حجمها وشدة لمعانها وموقعها النسبي من ضرب التبانة. هرم ابو رواش مكافئ لنجم سيف، أهرامات الجيزة الثلاثة مكافئة لحزام أوريون، هرم زاوية العريان مكافئ لنجم بلاتريكس، هرمي دهشور مكافئين لنجمي القلاص. وبكده يبقى تحقق المقصود بمتن هيرمس: مصر صورة السماوات. كان المصريون القدماء بيقدسوا بصورة خاصة مجموعة أوريون اللي كانوا بيسموه ساحو، والشعرة اللي كانوا بيسموه سوبدت، لأن ظهوره كان مرتبط بحصول فيضان النيل مصدر الحياة. ومن الناحية الفلكية فنجم الشعرة مرتبط بمجموعة أوريون اللي بتظهر قبله. ومن الناحية العقائدية اقترن نجم الشعرة بإيزيس، وأوريون اقترن بأوزوريس، ونجوم القلائص اقترنت بست شقيق أوزوريس وقاتله في الأسطورة المعروفة. النظرية دي بتؤدي إلى استنتاج مهم جدا، وهو إن الأهرامات ما اتبنتش بمعزل عن بعض زي ما كنا فاكرين، لكن وضع تصميمها نفس العقلية في نفس الوقت، وكانت جزء من خطة هندسية كبرى تستند إلى خلفية عقدية واعتبارات مساحية ومعرفة دقيقة جدا لأحوال الفلك. ومن أول يوم كان مصمم إن يبقى فيه 7 أهرامات في المواقع دي تحت مظلة مشروع واحد. تصميم اتحط في نفس الوقت، لكن ممكن التنفيذ يكون خد أعوام طويلة، 100 سنة أو 200 سنة، أكتر أو أقل، مش هي دي المشكلة. ففكرة إن الملك خوفو قرر يبني هرم على هضبة الجيزة، وبعده خفرع قرر يبني هرم وجنبه، وهكذا، وكل واحد بيصمم ويبني هرمه بالشكل والأبعاد اللي شايفها، دي قصة واضح إن هي مش صحيحة. فكرة إن الهرم المنحني كان فيه غلطة في زواياه حصلت أثناء البناء، وعشان كده بنوا جنبه الهرم الأحمر، واضح برضه إنها مش صحيحة. هنشوف بمرور الحلقات إن مفيش حاجة اسمها غلطة أو صدفة، وإن الحاجات اللي متسجلة في الكتب على إنها غلطات في التصميم أو البناء مش أخطاء، لكنها كانت مصممة إن هي تكون بالشكل ده، وإنه بالفعل كان مقصود إن يبقى فيه هرمين في دهشور، الهرم الأحمر مكافئ لنجم الدبران، والهرم المنحني مكافئ لنجم العين من كوكبة الطور.
نجم الدبران بيتم تعريفه في المراجع إنه عملاق أحمر، لأنه خلال ملايين السنين تحول الهيدروجين اللي فيه لهيليوم، وكان التحول ده مصحوب بارتفاع كبير في درجة الحرارة خلت سطحه يتحول إلى اللون الأحمر. هل تعتقد إنها صدفة إن الهرم المكافئ لنجم الدبران الأحمر دونا عن باقي الأهرامات مبني بالحجر الجيري المائل للإحمرار، ومن هنا أطلقنا عليه اسم الهرم الأحمر؟ أنا متهيأليش طبعا إن هي صدفة، وإن كل حاجة كانت خاضعة لتصميم دقيق. بعد بحث طويل في متون الأهرام وعلاقته بالنجوم، نشر روبرت نظريته في صحيفة أثرية علمية اسمها Discussions in Egyptology أو مناقشات في المصريات، وشاف إنه عمل اللي عليه وربط علاقة الأهرامات بالنجوم وقرر يتوقف عند النقطة دي. لكن ملاحظة صغيرة جدا هتفتح الباب لاكتشاف ما هو أعظم: عمر الأهرامات. نشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.